Hi there, this is Mohammed Bakri from Community of Babel. I'm so sorry to start the video in English, but this is our first episode of the podcast, and I'm just going to explain quickly how this will work. So all of the videos of this podcast will have subtitles in Arabic, English, and French. So if I use new words or new expressions that you don't know, you can read them in Arabic and then read the translation in English or French, whatever you prefer. Also, if you would like to study the video as a lesson, you will find it on our platform or on our website. The link is in the description, and we upload all of these videos, all of the podcasts, on our mobile application in B1 level. And we will start also a podcast in Syrian Arabic very soon. So I hope you like this, and I hope this can be useful for you. By the way, there is a small grammar hint before I start. If I use the second person, the masculine, the singular masculine, the enta, you, this is when we talk about something in general, like we. So this is how we talk. So let's start. أهلا بيكم. دي أول حلقة في البودكاست ده. الهدف من البودكاست هو إنك تلاقي مصدر تتعلم منه العربي المصري. أنا هحاول أتكلم ببطء شوية، وهحاول أستخدم كلمات سهلة مش صعبة. في الأول أنا حابب أقدم نفسي. أنا اسمي محمد بكري، أنا من مصر، وأنا عايش دلوقتي في مصر في مدينة الجيزة. أنا عندي 29 سنة، وأنا بحب برضو أتعلم لغات جدا. في البودكاست ده هنتكلم في موضوعات مختلفة، أكيد تعلم اللغة، وأكيد ممكن نتكلم في موضوعات تانية. لو عندك اقتراح عن مواضيع أو موضوعات نتكلم فيها، تقدر تكتب الاقتراحات دي في التعليقات. أنا حابب أتكلم النهاردة عن ازاي تستخدم البودكاست ده عشان تحسن العربي بتاعك. وبرضو هتكلم بسرعة عن ليه ناس كتير بيكون صعب بالنسبة لهم يتعلموا لغة جديدة. للأسف في ناس كتير بيكونوا عايزين يتعلموا اللغة بسرعة، بيكونوا عايزين يتكلموا، لكن للأسف عشان أي حد يقدر يتكلم لغة بطلاقة لازم يسمع كتير ولازم يقرأ كتير عشان يتعلم كلمات كتيرة ويتعلم تعبيرات كتيرة عشان يقدر يتكلم. لكن للأسف في ناس كتير بيكونوا هم بيكونوا بس عايزين يتكلموا اللغة، وبيركزوا بس على مهارة الكلام، ومش بيهتموا بمهارة الاستماع والقراية. وفي وجهة نظري ده تقريبا مستحيل، لأن عشان تتكلم لغة كويس، تتكلم لغة بطلاقة، أولا لازم كلنا نعرف إن تعلم اللغة بياخد وقت. للأسف أعتقد تقريبا مستحيل أو صعب جدا إن حد يتعلم لغة في 6 شهور أو في 9 شهور أو حتى في سنة. ممكن في سنة لو اللغة دي قريبة جدا من لغته الأم،
لكن عادة تعلم اللغة بيحتاج من 2 ل5 سنين. طبعا انا عارف ان 5 سنين ده كتير قوي، ده وقت طويل جدا، لكن للأسف في وجهة نظري هي دي الحقيقة. في المتوسط الناس بتحتاج من 2 ل5 سنين عشان يتكلموا لغة بطلاقة. طبعا أنا قصدي يتكلموا اللغة، مش بس يقدر يقدم نفسه أو بس يتكلم عن الجو أو كده أو الموضوعات السهلة دي، لكن عشان يقدر يتكلم في أي موضوع بطلاقة بيحتاج إنه تعلم اللغة ده بياخد وقت، عشان كمان المخ بيحتاج وقت إنه يتعلم كل الكلمات والتعبيرات الجديدة، لأن احنا طول الوقت بنتعلم وبننسى وبنتعلم وبننسى. فده فالعملية دي بتاخد وقت طويل. أنا قريت في مقالة قبل كده إنه عشان حد يتعلم كلمة في لغة جديدة بيحتاج إنه يسمع الكلمة دي 30 مرة أو يقرأ الكلمة دي 30 مرة. طبعا ده كتير جدا. عشان كده احنا بنعمل البودكاست ده عشان تقدر تسمع كتير وتقدر تقرأ. وعلى فكرة انا بنصح لو حد بيتفرج على الفيديو ده عشان يتعلم العربي المصري، بنصح انك تسمع الفيديو او وتقرا الكلام بالعربي على الاقل 5 أو 6 مرات. انا عارف 5 أو 6 مرات ده كتير شوية، بس فعلا ده هيكون مفيد قوي انك تتعلم الكلمات الجديدة وتتعلم التعبيرات الجديدة اللي موجودة في الفيديو. وطبعا زي ما قلت لو عندك اقتراحات عن موضوعات نتكلم فيها وهتكون مفيدة بالنسبة لك، تقدر تكتب في التعليقات ايه الموضوعات اللي بتحبها، عشان نقدر اننا نعمل فيديوهات تكون ممتعة وفي نفس الوقت تكون سهلة وتساعدك على انك تحسن العربي. وفي البودكاست ده هنحاول نعمل على الأقل حلقة واحدة في الأسبوع، كل أسبوع حلقة جديدة هنتكلم عن موضوعات مختلفة. وأتمنى يكون البودكاست ده مفيد بالنسبة ليكوا وتقدروا تتعلموا كلمات وتعبيرات جديدة وتقدروا تحسنوا مستواكم في العربي. شكرا وأشوفكم الفيديو الجاي.